ايه، هو يعني هو هذا الجامع مال سيد الله الغالب. اكو فرع يصير قدامك، تدخل بالفرع تلاقيك مستشفى، يعني مو مال يعني تنام بيها، ينيموك، عمليات وهاي، لا. مستوصف. مستشفى يعطون علاج، بس علاج. مستوصف، مستوصف، اسمه مستوصف هيك. واكو، اي، واكو بصف المستوصف اكو وجدت بضع قهوه. أماكن بالقرب من هنا. ايه، كمل. قهوة صغيرة برا المستوصف، ويصير بصف القهوة يصير ملعب خماسي موجود. دليت. ها؟ دليت، ترى انا ابن الحسينية، ترى انا هناك. ملعب خماسي يصير بصف القهوه. احنا بيتنا يم الملعب تقريبا، يم الملعب، يم هذا. هو انا مقضي طفولتي كلها بالحسينية. welcome عباس حبيبي. اي، عباس، نورت عباس، جاك عباس. هذا عباس البصراوي الزعلان، زعلان شلون ما خليته يكمل كلامه. كانت بنيه موجوده، حكى حكايه، قلت لها: يابا اسكت يا معود، اسكت، غلس على الموضوع، كافي. منه بنيه، زعل وراح. يابا ما تسوي، ما يصير زعل بين الاخوان. يا اخي زعل زعل، يقول هو على اساس لازم له ولد، هو لازم له ولد عمره 14 سنه، وانت الباقي يمك بعد، الباقي يمك، والبنية موجوده، البنية موجوده. يا كافي يا معود، غلس. لازم له ولد عمره 14 وما ادري شنو. وي وي، يابا عادي. ماكو هيك. بس ما يصير قدام البنات، سالفة هاي بين. اي، قلت له: سد الموضوع، بعدين سولف بيه، مو هسه، بعدين سولف، سد الموضوع. يقول لك انا ولا اسبحاني. ها الياس اجى، عباس اجى وراح. عود فاصل. إيه. ونعود يا شباب. خلاص. نسبح ونرجع. الياس. اجى عباس وراح، اجى عباس. إيه. قبل دقيقتين اجى وراح. ايه، انا رحت بس ناداني. اجى، قلت له: نورت عباس. ايه. قلت له: نورت عباس، نورت. قلت له: انت ايش فيك زعلان؟ على شنو زعلان؟ ليش زعلان؟ مش قال لك؟ يعني راح، تركني وراح. قلت له: نورت، ما قال لي نورك ولا انضم، ما انضم، تركني وراح. جاي يشوف اذا انا متفاعل هنا او لا. يعني حتى اذا انت متفاعل، يعني هو جروبه ما متفاعل بي، هو جروبه ما متفاعل بي حتى تروح له. إيه. ما يا أخي. متفاعل. دايما هو. اقول له يلا نتفاعل، يلا نتفاعل. جروبه ما متفاعل بي، انت شلون تروح على الجروب يعني؟ مريولا، اسمعني، يعني حسوني بالله عليك، يعني ابقى اخذ نقاط براسك يا اخي. الياس، تسمعني الياس؟ ناداني. سامعك. الوالد. بس صوتك يقطع، سامعك بس صوتك يقطع. وهسه واضح؟ واضح واضح. هذا حسونه بالله على الكيك، نورت اللي جيت. العفو. welcome حبيبي، نورت. أحس بوداد قلبي يا أبوي، أحس بوداد. هلا والله. لمس بوداد قلبي يا أبوي. هلا والله، من وين حبيبي انت؟ من وين؟ سلامات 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 انت سلامات. من مصر؟ إيه؟ انت مصري؟ أنا صعيدي. لا، انت من وين؟ اترك المزح. من الصعيد. انت مو من الصعيد. من وين انا؟ انت حتى طب أنا مو من وين؟ مصري. اتوقع انت من الاردن، انت اردني. يمكن. لا، مو يمكن، اكيد انت اردني. كيف اكيد؟ اكيد انت اردني، انت لا مصري ولا شيء، انت اردني. طب صوتي حلو بالغير؟ اي صوتك حلو، انت يوسف. إيه. انت يوسف إيه. الاردني. انت يوسف. يوسف، يعني حركاتك تمشيها علي؟ قدري يا ابويا، هي مع حكايات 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 حكايات. ها شنو؟ شارب بيبسي؟ شارب بيبسي؟ ايه، شارب ويسكي. ايش قد شارب؟ بطل كامل؟ إيه. حسن بالله على الكيك، سجل هاي، سجل هاي، هي الحين تبلش، سجلها، سجلها وانشرها، قول له يوسف الاردني يغني وهو سكران. حس بالريح ما يودي الريح، ما يودي الريح، ما يودي، يا انا ماشي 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 ولا بيدي، لا حس بالريح ما يودي الريح، ما يودي الريح، ما يودي، يا هنا ماشي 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 يدي، أحس بالريح ما يودي الريح، ما يودي الريح، ما يودي، يا أنا ماشي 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 ويدي. بالله عليك انك تنشرها يا حسن، بالله على الكيك. حتى صوتك متغير يوسف، والله صوتك متغير من تسكر، صوتك يتغير. كيف صاير احلى صوت؟ اقول لك شربت لك نص. ايه. نص من يم، نص من عندك. لا. اقول لك عندك عندك احمر. كامل. احمر. لا لا، أحمر؟ ابيض ابيض.